ده المشروع الكام ليك يا احمد؟ ده الرابع. زوم ان كده. انت دراستك ايه اصلا يا احمد؟ انا في تجارة. اللي عايز يعمل حاجه بيعملها. فرجنا بقى. ده اول شوت. ده اول شوط ليه اهو. بص بقى، انا عايزك تعملي زوم على التمثال اللي هنا ده. بصوا الاضاءه واقعيه ازاي. شايفين؟ بص رامي على راسه ازاي وبتاع. وفي واحد تاني ديزاينر ممكن يقول لك لا ده انا عايز ابين وشه. خلاص فيرمي لي الاضاءه من هنا، فتحط اضاءه جايه منين بالمنطق؟ جايه منين؟ هتضطر تلعب لها لعبه تصميميه. ايه ده؟ مش بشرح انا. ماشي خلاص. ارجع. ماشي. راح فين؟ هو اول واحد ده. هتضطر بقى تلعب لها لعبه تصميميه ان ده يبقى يا ابني ان ده يبقى بايه، يبقى بشلف كده او بتاع الرف، فالاضاءه واللي فوق زيه، فالاضاءه تبقى مترحله يمين، فلما تنزل تفرش مخروطي زي ما انت حافظ الضوء يبدا يعمل لك ايه بقى؟ يرمي لك على وشه مثلا. فاهمني؟ هتلعبها تصميميه. انا بالنسبه لي هو ده المنطقي دلوقتي في الحاله دي. خلاص. عايز تعدل عليها يبقى لازم تعدل الفكر التصميمي، مش تقوم رامي لي جاي لي هنا باضاءه رميها لي من وشه وخلصنا. طب جت منين بالمنطق؟ فاهمني؟ بس مش لازم كل حاجه تبقى منوره على فكره. بص شطارتك احفظها كلمه مني في التصميم، اهم حاجه التضاد. طول ما في حاجه عكس حاجه الاثنين باينين. طول ما عندي حته مظلمه وحته منوره فالاثنين باينين. خلاص. هتحط لي كله منور ما ينفعش، كله مظلم ما ينفعش. خلاص. الكواليتي معلش انا اسف، اعملي زوم على الكاسات دي. قربي بقى او اعملي زوم كده من عندك يا نور. الكواليتي اللي هو مختارها بتاع البلوكس. بص هو طبعا لو على ريزوليوشن من الاول في الريندر كان يبقى افضل، هو ما كانش عامل حسابه يعمل زوم قوي كده. بس بص الكواليتي الماتيريالز والكواليتي الحاجه اللي هو مختارها منطقيه. مش واخد حاجه شكلها فيك، واخد حاجه الكواليتي في اختياراته في السلكشنز حلو. اهو تجاره اهو، ما قالكش انا بكالوريوس هندسه مش عارف ايه. خلاص مش انا اللي قلت، هو اللي قال. تمام. ده المشروع الرابع، هو فاضل له تكه وياخد الفيريفيكيشن. اديله ختم. ماشي. ده الناحية التانية. طب قول لي بقى التفريغات اللي هنا دي انت عاملها ازاي؟ تعالى اما نزنقه بقى. دي التفريغات دي. يعني طريقتها ازاي على الماكس؟ لا يا حبيبي، طريقتها ازاي في التنفيذ الحقيقي؟ ما لا انا معايا اللي بينافس. لا يا حبيبي، انت خارج من عند خالد حفظ. تبقى يعني تعمل جيبسون بورد او أو- هو بيبقى كونكريت افكت اللي هو طب ما انت جامد اهو، ما أنا عارف. حسستني انك مش عارف ليه. ممكن جيبسون بقى. وممكن تعمل خشب ام دي اف ومعمول ب سي ان سي او راوتر او ليزر. الثاني بيبقى احسن. طب افضل يعني. عندك الاضاءه هنا ضربه كماكس. ما عشان ده 2K انا جيت اعمل 4K لقيته ياخد 7 سنين واحنا مش 17 كتر ساعة. خيرك انك عملت 2K، احنا مش محتاجين اكتر من كده. احنا اللي بيبص يا جماعه الشوط بيبص كده، العميل نادرا اول ما بيقعد يخش فاهم يعني، ده ما بيحصلش قوي. فاحنا ما بنحتاجش الشوطات الاوفر دي. نظره حاجه بيحس لا ده تمام. ده دي مش ستريبات، ده جيبسون بورد بس محفوظ بس فيه. انت بتتوه في حاجه كده مش عجباني. ايه؟ اعمل لي زوم على الحته دي كده. دي اه عندك في حاجه يعني، دي العلاقه دي مش صح، ظبطها. لا ماليش دي- دعوه. العلاقه دي مش صح، في حاجه لحظة غلط. واحدة. هقول بقى ايوه. ده مقفول يعني. آه. ده اخره هنا مش رايح على الازاز، عشان لو راح على الازاز هيبوظ اضاءه السبوت. دي تبان فين بقى في التنفيذي؟ فبس لان انا هنا شايفها كانها مفتوحه. لا دي مش مفتوحه، ده اخره هنا، بس الليد اضاءته ضاربه هنا، بحيث ان لو دخلت جوه مش هتلاقي في اضاءه هنا. عشان السبوت اضاءه السبوت تبقى مرتاحه، تبقى منعزله تماما، عشان خاطر ما يعملش شادو هنا. هسألك سؤال انا عارف انك مش عارف تجاوبني فيه. البتاعه دي الماجنت دي بكام؟ دي اكسفني. في حدود 300 400. اللي بعده صح ولا ايه؟ يا راجل ده السبوت العادي ب 300 جنيه. هو غلي؟ ما انا ما اعرفش، انا طب جبت من سنه ب 300. طب انت جاي تجيب لي النهارده وبنسى؟ ماشي خش. ايه اللي بعده عندك ايه تاني؟ ماشي. اللي بعده حلو. هنا بقى. بصوا الدبس اللي هو عامله ده ما سابوش فاضي.
شايف عامل ايه؟ ما يجيش بقى يقعد يعمل لي كده ويسيبها في الاخر فاضيه. هي كل حاجه ليها وظيفه وجمال. هو حاطط بالظبط، حاط لها وظيفه وجمال. فانا لقيت اديته اتساع واديته عمق وبتاع، ولا ان الحيطه دي هتبقى داخله لجوه، قال لك لا انا لقيت قام عامل ان انا بلوز عليه. استفدت بكل الحاجات الوظيفيه، فاضل الجزء ده فقلت استفيد انت بيه. شغال بستايل محدد ولا انت شغال كده؟ لا انا شغال مودرن، بس في سنه جافاندي واللي هو انا شايف الحاجات الجبندي والكلام ده هنا عندك شويه بس مش باينه قوي. وده الوحشي عشان خاطر هو اللي انا بتكلم على النقشه لما بقول ده. تمام. ماشي ماشي. فاضل إيه كمان؟ ده الليفينج، بس الليفينج بصراحه يعني هو طيب زوم ان على الماتيريال دي. ده خشب. معلش زوم ان كمان سنه. شايفين الحفر ده؟ هو ده اللي بيحصل بالبامب. ده البامب. هو ده اللي بيبين الملمس ده. اوكي، عشان كنت لسه بس بشرح لهم الحاجات دي النهارده. ماشي انزل لي بقى تحت. في ستة. ده الليفينج. انا الصراحه مش عاجبني. مش عاجبك؟ انا عايز انك بتستعبط. مش حلو فعلا. اللي بعده ممكن نخش على الماستر مثلا. انت يبقى اللي باقي كله ايه ضارب. ماشي والله يعني ممكن نخش على الماستر. ماشي دخلنا على الماستر. ايه زوم اوت. حلو كويس. ده جلد. تمام. هو يعني استخدمته هنا في الديزاين عشان خاطر انا كنت عايز افصل ده عن ده. فالفكره اللي كانت في المود بورد كان رخام، بس الرخام ما بينفعش قوي في الاندور يعني، وكمان الرخام بيسقع شويه يعني. الموضوع مش عامل ان هو يبقى ورا السرير، فحطيت جلد بس. وهنا ده خشب، ستريبات خشب، وفي هنا ليد. ودي مكان النجفه. بس انا فاكر طب انا اقول لك على حاجه، دي بتتهز. ايوه عملتها معدن عشان على خاطر التكييف بتتهز بالظبط، تقعد ترقص. خدوا بالكم الحاجات دي مهمه جدا، يبقى شكلها حلو والعميل شبطان فيه. بس تعالى بقى حطها في الواقع، تفضل ترقص لك بقى اول ما تشغل التكييف. فاهمني؟ فهو عامل لها تثبيت، عاملها معدني. الكومود ده طاير. انا هسالك سؤال، انت حاجه انت عاملها صح، بس يعني انا هسالك اشوف انت عاملها صح ولا لا. شايف انت عامل لي استربات كده دي ليه؟ عشان الحلاوه والشقاوه؟ دي الاستربات دي عشان الحلاوه والشقاوه صح؟ انا عارف، بس هي فعليا انا في حاله زي كده كنت عامل كده برضه، لان انا هنا الاستربات دي كلها باينه معايا. لازم اخد من الروح دي واكمل بنفس نظريه الاستربات، فيبان ان التصميم متكامل. بس لو خدتها هي بالظبط يبان التصميم فقير. فباخدها بشكل تاني. عشان كده قلت له لو انا هعملها هي صح، بس انا عارف انها جت معاه صدفه. جت معاه صدفه اللي هي بنسميها احنا ايه بقى؟ اللي هي الموهبه او حس المصمم. هو حس ان هو المنظر كده حلو، وده ميزه. انا حسيت ان انا المفروض يعني اخلي الجزء ده كله يعني مرتبط ببعض. خش في اللي بعده. الكومود هنا طاير وفي اضاءه تحتيه وجواه. انت ماسك شغل يا احمد؟ اشتغلت في المجال؟ اشتغلت دي. ما انا عارف انك جاي لي عشان شقه انا عارف والله. بس ايوه دي حاجه تعملها كمان. ايوه هو ده اللي انا ماشي تمام. بس انا بتكلم يعني انت شغال، عشان في ناس تقول لك ايه. لا انا شغال. انا لحد دلوقتي عملت مش لاقيين شغل ومفيش شغل ولا يعني في ناس بتقعد تقول كده. وعملت شركه عقارات، وعملت ايه كمان، في شقه لسه رافع مساتها في العبور من يومين، عايز اعرضها عليك. وفي كافيه اللي هجدده. فالموضوع شغل بيجيب شغل من الاخر يعني. مش انا اهو. واول ما ابتديت رحت اشتغلت في شركه عقارات، عشان الباشمهندس كان قال لي في مره ما تروحش من الاخر كده، ما تروحش تبيع المفحص السائيه، ما تروحش لشركه ديزاين وتقول لهم انا ديزاينر، روح لشركه تشطيب وقول لهم انا ديزاينر. هيقول لك طب تعالى اعمل لي، خد لي الرسمه دي، طب بص لي مع العميل ده. حصل ولا ما حصلش؟ بالظبط كده. هو ده اللي بدا فيه شغل. اشتغلت واول مره اشتغلت في كافيه مشهور عندنا، يعني موقعه مشهور، واشتغلته ببلاش لواحد صاحبي. ليه؟ عشان بس الناس تقول ان انا اللي عامله. مش عايز فلوس، انا عايز اسم. صاحبتك اللي قلت لك مظبوط الكلام ده، اعملي كده اهو. الراجل شغال اهو. لما سمع الكلام ما عادش بقى يدور على شغل 7 سنين. انت بالك قد ايه تقريبا معانا؟
لا انا بقالي شغال قد ايه مثلا؟ لا بالك سنة. قد ايه معانا في الدبلومه؟ معاكوا سنتين. ما عادش 70 انا سنه نفسي اكمل مش هاخد الشهاده بس شويه. خلاص. وسنتين ولما جالي ما قلتلوش انا مش ما تجيليش، ده هو بعت لي قلت له ايه، قال لي اجي لك، قلت له موجود، قلت له اه موجود الجمعه وبتاع. شفته باعت لي كده انه عايزني ياخد استشارتي في حاجه، انا ما اعرفش ان هو جاي اصلا يوريني الكلام من ده والله، يعني ما اعرفش. فالراجل هو ما شاء الله وشغال وبقاله سنه شغال، يعني هو من بعد تقريبا الدبلومه على طول اشتغل. سنة حلو بصراحة. هو تقريبا بعد الدبلومه اشتغل، هو ما عملش اي حاجه غير ان حتى هو ما كملش في الدبلومه الاخيره انا اشتغلت هو لسه ما خدش الشهاده كمان. بصراحه. يعني انا ما بضحكش عليك في حاجه، ولما بشد عليك جوه ببقى لمصلحتك، مش عشان انا مش هستفيد حاجه يعني. هو انت ما بتيجي تسالني باخد منك فلوس او حاجه؟ اكيد لا طبعا. محبه والله، فاهمني؟ بقاله سنتين وهو جاي لدماغي ومع ذلك حبيبي يعني خلاص. تعليق تاني على الحاجات دي؟ مش دي التسريحه، وهنا ده رخام. مش عاجبني، مش مديني انه الخام، اي حد يشوفه هيشوف كونكريت. هقول لك ليه. يا تغير الخامه يتغير انك تقول لحد هقول الخام. لك ليه، عشان الاضاءه خابطه فيه، ماليش فهو دعوة. مبين ماشي. يبقى تغير الماتيريال فيه حاجه غلط. دي مش باينه لي انها رخام. لا خدتيها معاك يا نور؟ ماشي. ده الدريسنج. بس يعني تفاصيل القماشه حتى من جوه. ماشي خلاص جميل، نمنتجها. في شنطه جوه اهي مظبوط، دي مظبوط وقديمه كمان. ماشي. وانت عايز تشتري ولا ندى؟ بره. دخلت زبون. حلو. بص انزل بقى، هات لي بقى ابسطني بقى بالزوم بقى هنا. بص بقى اليونت اللي هو جايبها بقى اليونت دي انا اللي عاملها يا نهار اسود كمان. يعني انا ما لقيتش كومود، ما لقيتش بلوك كومود خالص، رحت جايب خشبه وفضلت اعمل لها موديلنج. شفت؟ يعني انجزت. كان ممكن يرزع لي اي كومود واقول له والله جميل، بس هو حابب، فاهم؟ عشان كده هو نجح وما شاء الله عليه واشتغل، هو حابب، مش بيشتغل عشان انا عايز اكسب وبتاع، لا هو حابب. شوف قعد عمل لها موديلنج يعني. ماشي اللي بعد. هو هي دي اللي بتقول عليها. ده رخام، بس انا بتهيألي زودت البامب شويه. انت زودته كتير. انت المفروض ما وما تحطلوش اديتوش بامب اصلا، لمعة. تديله لمعه بس. ما رضيتش اديله لمعه لانه كان واخد ده وقت انت عايز طويل تديله قوي بامب دي، عارف انت يعني ساعتين انواع كده. معينه قوي من الرخام اللي فاهم العصب بتاعه ده بيبقى، والعرق ده بيبقى ايه، ناطر كده منه. ده انواع معينه كمان، لكن هو الطبيعي بيتجلي وبيبقى حته بتلمع. ليه حاطط له بامب اصلا؟ بتحزني ليه؟ لا ده في انواع كده اللي هي الحاجات الرف دي، بس ده تبقى في أول- الارض ده عشان أول- عشان ما تزحلقش. هو بس يرفع الريفليكشن بس وخلاص في يرفعوا والريفليكشن ده قليل بياخد- بخط. بياخد وقت في الريندر. بيضرب الدنيا بتضرب. خلاص ما تقولش انه الخير ماشي. يعني، يضحك والله. والله اسمع من اخوك، ده اخر شيء. اضحك على اللي انت بتقوله يعني. ده اخر شيء. على فكره يعني انا عدلت تاني برضه سحبة الكاميرا زياده اوفر سنه، بس انا عارف انك عايز، ما انت عايز تبين السرير والشوت ضيق، انا فاهم. انا يعني بس تسلم ايدك، حلوه قوي. في بقى الحمام. دوقني بس سريعا بقى عشان الحمام انا عملت له ديزاينين، بحيث ان العميل يعني لو عايز يغير ما يقوليش مثلا غير. انا عملتها قبل ما يقول يعني. اديله مقترحين بدل ما يقول لك مش عايز، لا يقول لك ده احلى من ده. تمام. ده ماشي. اول واحد. حلو سريعا بس. ماشي تمام. ماشي. الباب ده ماشي. غيرته اصلا. ماشي. دي الدش بس اللي هو شبه الريني شاور، بس هو مش ريني يعني، او هو دش عادي. ماشي بس بيلتين. في لا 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 ده في غلطه تنفيذ. ايه انت موصل لي الكلام ده ازاي وانا عندي هنا جروف كده، عندي حفر كده؟ ما هي ماشيه لا. ورا لا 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 ده انت كده هتخليه سمك الحيطه. ايه لا ما هو غلط جوه. هو يعني شفت الماسوره. انا مش عايز اعمل كعان عشان خاطر الكعان احمد انت بتحور. لا مش بحور، هقول لك الفراغ يعني احمد الفراغ ده من قدام
العبها تصميمي واقفلها لي من هنا باي طريقه ايا كانت. اسمع بقى من اخوك انا بقى. حاولت اهرب. دي غلطه تنفيذيه، انا عارف انك بتحاول بس خلاص مش هتملص معايا. دي غلطه هتحصل غلطه في التنفيذ. ده تصميم حلو قوي لكن لا يمكن تنفيذه. ماشي. ده كده 1-0. غيرت اللون هنا بصراحه، قلت اكسر شويه. ماشي سريعا خش في اللي بعده. هات اللي بعده. في اوضه الولد بس انا لسه خلاص يعني هي موجوده بس انا مش ده اللي انت راسي عليه. بالظبط يعني. دوقنا. طيب لحظه واحده، هي هنا. ماشي. انا مش عارف خلاص كفايه نكتفي بهذا القدر. تسلم ايدك، شغل حلو قوي.